يعد العسل من أهم الأطعمة فائدة للجسم، إلا أن فوائده لم تقتصر على كونه غذاء كاملا فقط، بل امتدت ليكون دواء فيه شفاء للناس. وتختلف أنواع العسل باختلاف مصدر الرحيق من حيث اللون والمذاق والرائحة والكثافة وعوامل أخرى كالعوامل الجوية ونوع التربة. لذلك من النادر تشابه عينتين من العسل تماما. ما شاء الله، أنواع العسل هي أنواع كثيرة منها متعددة. في عندك مثلا عسل السدر، عسل السمر، عسل الزهور. والسدر يتفرغ لعدة أنواع، في منه السدر الجبلي، السدر الدوعني، السدر الملكي، السدر المناحل اللي يسمى السدر زهور بري، يعني عدة أنواع منها كثيرة. اهتم اليمنيون بتربية النحل وإنتاج العسل منذ القدم، وقد وصفت اليمن بأنها موطن الطيوب والعسل، حيث حظي العسل اليمني بشهرة واسعة في الداخل والخارج، ويعده الكثيرون دواء حيويا ومغذيا للجسم، مما جعل سوقه يتوسع يوما بعد يوم. فيبدأ من عندك عسل السدر الجبلي. عسل السدر الجبلي على حسب المنطقة يكون في اليمن مناطق جبلية، المناطق الجبلية هذه تنتج عسل يسمى عسل سدر جبلي، عسل سدر قصيمي، عسل سدر جرداني، يعني عدة أنواع كثيرة. وعندك الدوعني اللي هو منطقة دوعن في حضرموت، في كثمان عسل سدر دوعني يسمى. السدر الدوعني هذا يكون منطقة برية في حضرموت، وفي منه عدة أنواع، اللي يكون مثلا قطفة أولى، قطفة ثانية. وفي اللي يسمى عسل الزهور كمان دوعني. عسل الزهور هذا يجي نهاية الموسم فالنحلة تغذي على جميع الأزهار فيسمى عسل زهور. أنواع العسل اليمني كثيرة ومتنوعة، ولكل نوع خصائص ومنافع شتى تبعا لمكوناته ومناطق تربية النحل والأشجار التي تقتات عليها. عسل خاص بالأطفال، هذا زهور خفيف على معدة الطفل، ما يكون ثقيل. يعني مثلا الطفل اللي يكون عمره فوق السنة يعطوه عسل زهور، فعسل الزهور ممتاز، يقوي المناعة عند الأطفال ويقوي الذاكرة، فهو ممتاز جدا لهم. على الرغم من اختلاف أنواع العسل اليمني، إلا أنها جميعها ذات جودة وقيمة غذائية وعلاجية عالية، وتتمثل قيمه العلاجية في علاج أكثر الأمراض انتشاراً نظراً لطبيعة مكوناته التي تخلو من أي إضافات كيميائية.